بعث لي message محمود. شكون؟ شكون حبيت؟ زهرة. وين راك عمار؟ هذا ما كان. هذا ما كان. وهذه قليلة هذه محمود. وين راك عمار؟ واش راك تكتب؟ واش حبيتني نكتب محمود؟ راني نكتب لها، راني نقولها بلي راني في الكاسينو. صح عندك الحق. والله ما عندك الزهر، يجوا بالزوج. جاب لي ربي الزهر بدا يرجع لي محمود. عسلامة الزين. الله يسلمك. راني في ال club زهرة. بالك الليلة تاعي ماهيش مليحة، بالك الليلة تاعي ماهيش مزهورة اليوم في اللعب، mais بالك مزهورة في الحب. صح.